إذا هيا بنا ننطلق إلى محاضرة الميكانيكال فنتليتر. محاضرة ممتعة إن شاء الله. شباب، باختصار المطلوب منا في هاي المحاضرة بدنا نحاول ننهي سريعا المحاضرتين الجايات، الميكانيكال فنتليتر والسكشن، عشان بعديها ناخذ بريك. هو المفروض إنه في عنا 3 بريكات، كل واحد مقدار نصف ساعة، ولكن أنا بدنا نضغط حالنا شوي عشان ناخذ بريك واحد طويل عشان فترة الصلاة. نترك المجال للإخوة اللي حابين دكتور يروحوا ما ناخذ يصلوا. بريكات. لو قبل الصلاة نخلص أفضل. بدون بريكات دكتور. دوس قبل بنزين. قبل الصلاة قبل لأن الصلاة قبل الصلاة نخلص كامل. نخلص كامل قبل الصلاة صعب يا صديقي، لأنه إحنا يعني إحنا ما زلنا عم نشرح في محاضرات الأسبوع الماضي. يعني إحنا لو حضرنا الأسبوع الماضي كان عندنا 3 محاضرات هذا اليوم فقط، كان خلصناهم قبل الصلاة. طيب دكتور عندي ولكن سؤال. غياب الأسبوع الماضي يحسب، لأن احنا الجدول ما كان ثابت إلا يوم الأحد ثبت. والله حسب أدائك خلال الفصل. تمام، أبشر بإذن الله خير. يا دكتور الله يحفظك، بالنسبة لمحاضرة الأسبوع اللي فات بالجدول بالمنظومة طلع عندي هيئة التدريس ولا طلع لي أي دكتور. فالأسبوع اللي فات أنا ما حضرت نهائي بسبب ما أعرف، حتى بالليرنينج ما طلع لي أي بيانات. ما في مشكلة. هينا عم بنعيد إحنا في محاضرات الأسبوع الماضي أصلا. دكتور أنا ما طيب، ناديت اسمي دكتور. بالنسبة للحضور والغياب لا تشكلوا هم. هو اعتبر إلكم غياب، ولكن احنا زي ما حكينا لكم حسب أدائكم خلال هذا الفصل. الله يعني نشوف يحفظك. الشباب ما غابت يحذف تلقائيا، فلا تشكلوا هم. أشكرك في أحد قال ما طلع اسمي؟ مين؟ دكتور. أنا أحمد. أحمد إيش؟ أحمد الفارس. أنا عند شعبة دكتور نور أبو صبحية أصلا. ما أحمد بعرف. فوزي. أحمد فوزي فايز الفارس. أيوه. أهلا يا أحمد. أنا ما أتذكر اسمي كذا. خلص، هي حكيناه وهي حطينا جنبه، صح أنا كاتبه عندي على الورقة يا أحمد، لأنه أنت اسمك مش موجود عندي على قوائم الأسماء اللي حكيناها، هي قائمة شعبتي أنا مم. اللي موجودة عندي على المنظومة. خلاص تمام تمام دكتور، فحقك بس إنه عليه. بس أرجع للأردن عندكم، بدي أجيك دكتور عشان آخذ الورقة هاي وأوريها للدكتور إن أنا كنت بحضر عشان ما في تقتنع مشكلة. يعني. مس نور موجودة معنا أصلا على خلاص إذا هيك خلاص ممتاز. الزوم، فهي شايفة من اللي حاضرين. طيب شباب، بدنا نحاول نخلص الميكانيكال فنتليتر سريعا ونخلص السكشن قبل الصلاة. المطلوب منا بالميكانيكال فنتليتر انه نعرف ايش السيتنج اللي بيشتغل عليها الميكانيكال فنتليتر بشكل عام. الميكانيكال فنتليتر هو جهاز، هو ماشين خاص بيعطيني او بيعمل لي سبورت للاكسجينيشن او حالات دعم التنفسي، في حال كان في عندي اي مشكلة ادت الى انه يكون في عندي عدم القدرة على التنفس. وحكينا هذا بيعتمد اعتماد كلي على 3 أشياء، اللي هي الاي بي جيز بداية، واثنين الكلينيكال كونديشن لهذا المريض، والجلاسكوما سكيل او درجة الوعي بالنسبة له، بيكون القرار اني احط هذا المريض على الميكانيكال فنتليتر اور نوت. بالنسبة للبريثنج بشكل عام احنا حكينا او بتعرفوا من المواد السابقة انه عملية الاكسهاليشن والانهاليشن بتعتمد على النيجاتيف والبوزيتيف بريشر. في حالات الانهاليشن بتحرك عندي diaphragm مع الاكسسوري ماسلز، بتنقبض وبتعطي مجال للرئة انها تتمدد او تتوسع بشكل كبير، بحيث انها تاخذ او تسحب الهواء الى داخلها. وهاي العملية تسمى الانهيليشن الشهيق. والعملية المعاكسة انه بصير في عندي ريلاكسيشن للمسلز، سواء diaphragm او الاكسسوري ماسلز، بحيث انها بتعمل لي بوش للهواء اللي موجود داخل الرئة الى الاوتسايد. وهي العملية تسمى الاكسهاليشن او الزفير.
وزي ما كنا نعرف انه الانهيليشن هي عبارة عن عملية بوزيتيف بريشر، وعملية انهيليشن عملية نيجاتيف مش بحاجة لأي ضغط. الاندوتريكال انتيوبيشن هي عبارة عن عملية بتعمل لي او بتحفظ لي الايروي يكون فاتح بيتنت، بحيث اني اقدر اعطي الاكسجين دايركت الى اللنجز. خلال نهاية الاندوتريكال تيوب زي ما احنا شايفين هون في عندي بالون، البالون هذا بدي اكون عامل له انفليشن بشكل ممتاز للكف تبع البالون، بحيث اني هدفين. الهدف الأول إني أمنع يكون في عندي اير ليكج من حوالين هذا التيوب، يعني الهواء مش أتأكد إن الهواء مش عم يطلع برا اللي عم بعطيه للمريض. الشغلة الثانية إني to prevent الأسبيريشن، إني أحمي هذا المريض من عمليات الاختناق أو عمليات نزول أجزاء من الطعام أو الأشياء اللي بدي أعطيها للمريض على المجرى التنفسي. التيوب اللي بينحط من خلال الفم وبيوصل للقصبة الهوائية هذا بنسميه احنا اندوتريكال تيوب زي ما انتم شايفين في الصورة امامكم. الطريقة الاخرى اللي هي التريكستومي. التريكستومي هي عبارة عن أداة يتم وضعها في منطقة الرغامي زي ما احنا شايفين هون، بحيث بتم عبارة عن التريكستومي. هي عبارة عن مصطلح طبي، واستومي احنا نعرف بالمصطلحات الطبية انه معناها opening. ذاتس مين انا بعمل اوبننج بالتريكيا وبضع هذا الديفايس اللي شايفينه امامكم بالصورة، بحيث انه يعمل لي بيتنت لريسبيراتوري ايروي، بحيث اني ادخل من التريكيا مباشرة على القصبة الهوائية. الحالتين هذول انا بدي اعمل بيتنت زي ما حكينا للايروي واوصلهم مع جهاز الميكانيكال فنتليتر. جهاز الميكانيكال فنتليتر زي ما احنا حكينا هو عبارة عن ماشين بيعمل لي لايف سبورت من خلال انه يعطيني البريثنج او يكون بديل عن البريثنج تبع هذا المريض للناس اللي ما بتكون قادرة انها تعمل تنفس بشكل طبيعي او بشكل كافي، او في حالات غياب التنفس بشكل كامل. راح تلاقوا في بعض المسميات راح يكون فنتليتر او ميكانيكال فنتليتر او ريسبيراتوري ماشين او بريثنج ماشين او ريسبيريتر. هاي كلها اسماء مرادفة لمسمى الميكانيكال فنتليتر. زي ما حكينا التيوب اللي بينشبك عليه المريض مع الميكانيكال فنتليتر يسمى اندوتريكال تيوب او التريكستومي. الانديكيشن للميكانيكال فنتليتر انه يكون في عندي ريسبيراتوري فيلر، كارديو بالمونري ارست، تروما سبيشالي على مستوى الراس او الصدر او الرقبه، او انه يكون في عندي كارديو فاسكولار امبيرمنت زي حالات الستروك، حالات الجلطات القلبيه او الجلطات الدماغيه، حالات التيومر، حالات الانفكشن الشديدة اللي بتصيب الريسبيراتوري او الكارديو، حالات الهارت فيلر. هاي الحالات كلها من الحالات اللي تستدعي وجود او علاج المريض بالميكانيكال فنتليتر. ولما نحكي حالات السي او بي دي او حالات البلمونري امبايرمنت ذاتس مين حالات السيفير، يعني مش كل مريض بتشخص بالسي او بي دي فهو علاجه الوحيد الميكانيكال فنتليتر. تمام. بالإضافة لبعض الانديكيشن زي ما حكينا قبل شوي بالاي بي جيز، في حال كان عندي البي سي او 2 أعلى من 50 والبي او 2 أقل من 50 والاوتو ساتوريشن أقل من 90% والريسبيراتوري ريت أكثر من 25، في هاي الحالات اللي بيكون في عندي سيفير الكالوسيس أو سيفير أسيدوسيس ريسبيراتوري عم بحكي هون، بيكون بدي اعالج المريض، وخصوصا ريسبيراتوري اسيدوسيس بدي اعالج المريض بالميكانيكال فنتليتر. الهدف من شبك المريض على الميكانيكال فنتليتر اني اعمل علاج للهايبوكسيميا. الريسبيراتوري اسيدوسيس برضه بدي اعمل علاج للريسبيراتوري اسيدوسيس زي ما حكينا قبل شوي، ريليف ريسبيراتوري ديستريس، بريفنشن اوف ريفرسال اتليكتيسيس،
وبالإضافة لإني أعمل ريستنج للفنتيليشن أو فنتيليتوري ماسلز. عندي التايب اوف ميكانيكال فنتيليتر، عندي تو تايب اوف ميكانيكال فنتيليتر، عندي النيجاتيف والبوزيتيف بريشر. النيجاتيف بريشر اللي هو بنسميها الايرون لانجز، الرئة الحديدية او الرئة الخارجية، اللي هي اذا عمركم شفتوها بيكون المريض كله موجود داخل هاي الاسطوانة الكبيرة. بتكون عبارة عن اسطوانة او هول او لارج سلندر. الايرون سلندر هاي بيكون فيها نيجاتيف بريشر، بيولد انه بيسمح للمريض انه ياخذ النفس بمجهود اقل او بعدم وجود مجهود لهذا المريض. النوع الثاني من الفنتليتر وهو البوزيتيف بريشر فنتليتر، وهو الريجولار فنتليتر اللي انتم بتعرفوه. الفرق انه هون انا بدي اعمل بريشر على او بوش للاكسجين او للهواء من خلال الجهاز، بحيث اني اضغط هذا الهواء وادفعه دفع الى الرئتين من خلال المجال التنفسية تبعت المريض. في حدا رافع ايده؟ في حدا كان رافع ايده ولا انا غلطان؟ بسيط. حكينا وقفنا عند البوزيتيف بريشر فنتليتر. البوزيتيف بريشر فنتليتر اللي كنا بنعرفه او اللي كنا شفناه بالمستشفيات او اللي راح نتعرف عليه خلال هذا الفصل. اهم شغلتين بدي اتعرف عليهم في التايب اوف بوزيتيف بريشر فنتليتر هم الفوليوم والبريشر. الفوليوم commonly used in critical care unit او critical care setting، وهو بيعتمد اعتماد كلي انه بيعطيني فيكست فوليوم من الهواء اللي بيوصل للمريض في كل نفس. بينما البريشر هو الكونستانس اير فلو بريشر during inspiration. وعندنا الحجم عفوا في البريشر تايب اوف بريشر بوزيتيف بريشر بيكون مختلف. الحجم بيكون مختلف بكل نفس حسب حاجة المريض. بالنسبة للمود اوف فنتليتر، وهون جدا مهم نركز عليها. كثير من الأسئلة بتيجي على المود اوف فنتليتر، او بيجي دكتور او بيجي حالة المريض اللي عندك تتطلب اني احط المريض على مود معين من الميكانيكال فنتليتر. فمهم جدا اكون عارف كل مود ايش هو ولايش بستخدمه، على اساس اني اقدر اكمل الخطة العلاجية لهذا المريض. زي ما حكينا عندنا الفوليوم مود وعندنا البريشر مود. الفوليوم مود عندنا ثلاث انواع من هذا المود. اول واحد اسمه كنترول مانداتوري فوليوم CMV، اسيست كنترول AC، وسينكرونايزد انترميتنت مانداتوري فوليوم SIMV. بالنسبة للبريشر مود بريشر سبورت فنتيليشن BSV، والكونتينوس بوزيتيف اير واي بريشر اللي هو السي باب، والنون انفيسيف بايلاترال بوزيتيف اير واي بريشر اللي هو الباي باب. راح نتعرف على كل واحد فيهم. بس بدي تعطوني دقيقتين بعد إذنكم وأرجع لكم. التوفيق يا دكتور.
رجعنا شباب مرة ثانية، خلينا نكمل. سامعيني؟ الأمور تمام؟ واضح واضح يا دكتور. تسلم. شباب، بالنسبة للمودز اوف ميكانيكال فنتليتر، زي ما حكينا عندنا بينقسم المودز إلى تو تايب اوف فنتليتر. عندنا الفوليوم مودز والبريشر مود. الفوليوم مود بينقسم إلى ثلاث أقسام. أول واحد فيهم الكنترول مانداتوري فوليوم اللي هو السي ام في. والمود هذا ايش بيعطيني؟ بيعطيني انه بيسمح للمريض، او بدي اكون انا واضع كل السيتنجز المسبقة للمريض من حيث التايدال فوليوم والريت والاكسجين ساتوريشن، بحيث اني انا راح اعطي هذا المريض في كل نفس هذا الكمية من الاكسجين، هاي الكمية من الهواء، وبده يكون في عندي الريت موضوع مسبقا والساتوريشن كله معد مسبقا. وفي هذا المودز البيشنت بيكون توتالي ديبند على الميكانيكال فنتليتر، بيكون معتمد على الماشين، لانه ما بيكون قادر انه ياخذ او ما بيكون عم بسمح له ياخذ اي نفس، او هو ما بيكون قادر انه ياخذ اي نفس من غير الماشين. هاي الحالات او هذا المودز انا بستخدمه مع اي تايب اوف بيشنت. بستخدمه للمرضى اللي في عندهم كومبليت سيديشن، زي حالات during الاوبريشن او البوست اوبريتيف، اللي بكون قادر انه ياخذ نفس نهائيا، او بده يكون انا معطيه مخدرات او مخدر بحيث انه ما اخليه ياخذ نفس لاجراء عمليات اخرى. النوع الثاني من الميكانيكال فنتليتر وخصوصا الفوليوم مود هو الاسيستنت كنترول. اسيستنت كنترول اللي هو الاي سي. الاي سي بيكون في عندي التايدل فوليوم والاكسجين ساتوريشن برضه معد مسبقا، وخصوصا انا مظبطهم. هذا البيشنت او في هذا المود انا بسمح للمريض انه ياخذ نفس. اذا كان المريض قادر انه ياخذ نفس، بسمح للمريض انه ياخذ نفس منه لحاله، ولكن الفنتليتر بكمل لي الفوليوم اللي اخذه المريض. يعني انا حاطط المريض على ريت 14، وحاطط انه التود الفوليوم اللي بدي اياه انا 700 مل. في هذا المود انا بسمح للمريض بانه اذا اخذ نفس، أنا بحسب هذا النفس من ضمن ال 14، وبشوف بحسب الجهاز لحاله بيحسب كم أخذ المريض. إذا أخذ المريض 200، الجهاز كم بيكمل له؟ بيكمل له 500، بيعطيه 500، لأنه بيعتمد ال 200 اللي أخذهم المريض، وهو بيكمل له التايدل فوليوم اللي احنا حاطينه مسبقا. في هذا المود أنا ممكن أسمح للمريض إنه ياخذ ريت أعلى من اللي أنا حاطه، بحيث إنه أنا ممكن أكون حاطط ريسبيراتوري ريت على 14 أو 15 أو 16 whatever، وكان المريض عم ياخذ breathing on his own، فأنا بترك المريض ياخذ هذا الريت اللي بدي إياه. ولكن اللي بيهمني إني في كل ريت بياخذه المريض إني أوصله للتايدال فوليوم اللي أنا بدي إياه. المود الثالث اللي هو synchronized intermittent mandatory volume. هذا بيستخدموه أكثر شيء في حالات الوينينج عن جهاز الفنتليتر. ليش؟ لأنه أنا بكون هون محدد التايدل فوليوم، وبكون محدد الريت، وبكون محدد الأكسجين ساتوريشن، ولكن in between أي delivered breath المريض بياخذه منه لحاله التايدل فوليوم والريت without ventilator assistant. يعني أنا المريض أخذ نفس، أنا حطه على 15، أخذ نفس، بتركه ياخذ هذا النفس، ما بكمل له التايدل فوليوم اللي أنا بدي إياه، بعطيه نفس بعديه، بحيث إني أبلش أعود المريض على إنه ياخذ بريث لحاله. تمام. وزي ما حكينا هون used mainly when weaning the patient from mechanical ventilator. مرحلة الوينينج هي مرحلة آه، بسموها بالعربي مرحلة الفطام. مرحلة الفطام هي المرحلة اللي بدي أشيل عنها المريض عن جهاز
الميكانيكال فنتليتر وارجعه للوضع الطبيعي. اما بحالات البرشر مود، فالمود الاول عندي هو البرشر سبورت فنتيليشن. هون الفرق انه بقدر استخدم حالات البرشر، طبعا كلها المودات تبعت البرشر بقدر استخدمها اما انفيسيف او نون انفيسيف من خلال جهاز الباي باب وخلال جهاز السي باب. بينما زي ما شفنا هون حالات المود او الفوليوم مود كلها انفيسيف بروسيجر، يعني لازم يكون في عندي اعتماد كلي على الاندوتريكال تيوب او التريكستومي. بينما حالات البرشر لا، مش بحاجة او مش ممكن اعتمد وجود التريكستوم او التريكال تيوب، وممكن بدونهم من خلال اني بعطي برشر عالي على الفيس تبع المريض او على الايروي تبعت المريض، بحيث اني ادفع كمية الاكسجين هاي الى داخل الرئة، من خلال عدم وجود انتريكال تيوب او تريكستومي او طريق مباشر للانتريكال تيوب للتريكي عفوا. في البرشر مود patient breathes spontaneously while ventilator applies a predetermined amount of positive pressure to the airway open inspiration. يعني أنا بحدد لهذا المريض، هناك كنا عم نحكي عم بنحدد له إيش؟ تايدل فوليوم والريت والاوتو ساتوريشن. هون أنا بحدد البرشر تحت أي ضغط بدي هذا الهواء يوصل للمريض. وطبعا هاي الحالات بنستخدمها في حال كان في عندي ريزيستنس عالي داخل القصبة الهوائية أو الحصلات الهوائية زي الاتريكتيسيس، أو حالات النيموثوركس، أو حالات اللي بكون في عندي فيها كسل في عمل الالفيولاي أو الجزيئات الطرفية للرئة، فأنا بضطر إني أعطي الهواء أندر بريشر عشان يوصل التايدال فوليوم والريسبيراتوري ريت اللي أنا بدي إياهم يوصلوا بشكل كامل لللنج، بنفس الوقت بحافظ على اللنج كوبلينس. برشر مود النوع الثاني هو continuous positive airway pressure، هو السي باب. السي باب بين اللي يستخدم كنن انفيسيف بروسيجر. الهدف منه اني اعطي الهواء اندر بريشر لكل سبوتينيوس تريتمنت. النوع الاخير هو الباي باب. الباي باب برضه زي ما حكينا هو mainly non invasive procedure. The system allow the clinician to select two level of positive pressure support، منها ال unrespiratory pressure support level referred to as IBAB، والنوع الثاني بيسموه البيب أو السيباب اللي هو آه، اللي هو عبارة عن المود اللي بعطي فيه النفس للمريض من خلال ازدواجية، بيكون في عندي اعتماد على المريض والبريشر اللي أنا عم بعطيه لهذا المريض. زي ما احنا شايفين هنا عندي النون انفيسيف فنتليتر اللي هي أجهزة الباي باب والسي باب زي ما احنا شايفين هون، والانفيسيف اللي شفناهم في بداية السيمينار اللي هي اللي بتعتمد على موضوع التريكستومي وموضوع الاندوتريكال تيوب. بالنسبة للسيتنجز اللي بدي أطلع عليها أثناء تعاملي مع الفنتليتر، أول شيء الفراكشن انسبير أكسجين اللي هو الاف اي او 2، اللي هي بمعنى آخر الأوتو ساتوريشن اللي أنا بدي أحددها للمريض. وزي ما حكينا النسبة تتفاوت من 21% إلى 100%، وذلك بناء أو اعتمادا على حالة المريض وقديش الأكسجين اللي بدي أوصل له إياه أنا. الشغلة الثانية اللي هي التايدال فوليوم. التايدال فوليوم هي كمية الهواء اللي بدي أعطيه في كل نفس لهذا المريض. وال mainly التايدال فوليوم بيعتمد على البيشنت ويت اللي هو وزن المريض، بحيث انه التارجتد تايدال فوليوم اللي بالنسبة لي راح يكون 5 to 8 مل بير كي جي. شو يعني مل بير كي جي؟ يعني في عندي مريض وزنه فلنفرض 100 كيلو جرام، وانا بدي اعطيه المينيمم تايدل فوليوم، فبعطيه 5 مل بير كي جي، فبضرب 5 ضرب 100 اللي هي وزن المريض، بيطلع عندي 500 مل. هاي المينيمم تايدل فوليوم. والماكسيمم تايدل فوليوم بالنسبة لهذا المريض راح تكون 800 مل، اللي هي عبارة عن ضرب 8 ضرب 100.
والريسبيراتوري ريت زي ما احنا بنعرف جميعا اللي هو كم نفس بدي اعطي لهذا المريض بالدقيقة الواحدة. البيك بريشر اللي هو اذا بدي اعطي المريض الاكسجين اندر بريشر بدي اعطيه او اتحكم في هذا البريشر من خلال البيك بريشر. والبيك بريشر موضوع صعب انك تتعامل معه، لانه اذا زاد الضغط كثير عن الحد المسموح فيه بيعمل عندي اشي بسموه الباروتروما. الباروتروما اللي هي البريشر او التروما او الثقب الناتج عن البريشر او البيك بريشر. والتايدال فوليوم بنصير نحكي انه اذا زاد التايدال فوليوم عن الوضع المعتاد او الوضع المسموح فيه ممكن يسبب لي شيء بسموه الفولنو تروما، فولو تروما اللي هي التروما الناتجة عن التايدال فوليوم. بنكمل بالسيتنج وبنحكي عن المينت فاليو الفي اي، وبنحكي عن البوزيتيف. هاي ليش نزلت؟ ما علينا. شباب معي انتوا؟ سريع شوي حاسس حالي. مجيل لا معك معلش. تفضل كمل الله معاك يا يبارك فيك. دكتور، معاك، الله لا، يحفظك. ممتاز ممتاز يا دكتور. الله يسعدكم يا رب. الاي اي ريشيو اللي هي الريشيو ما بين الانسبيريشن والاكسبيريشن. عادة بحطها إذا بدي أستخدم لكل inspiratory time قديش بدي التايم اللي مستغرق خلال عملية الانهيليشن. مثلا لما أحطها 1 ل 2 يوجوالي هذا الرقم اللي يستخدم. هذا ذاتس مين إنه النسبة ما بين التايم المستغرق للانسبيريشن بده يكون ضعف الوقت المستغرق للاكسبيراتوري تايم during كل breath. واخر شيء sensitivity اللي هي الفانكشن control the amount of patient efforts needed to initiate the inspiration، اللي هو متى انا بدي اخلي هذا الجهاز يتدخل في بعض المودز. اذا كنت حاطه اني بسمح للمريض انه ياخذ نفس او انه ياخذ كمية من الاكسجين، ولكن انا بدي اكمل هاي التايدال فوليوم. ايش الحالات اللي ممكن يعمل لي اياها او المشاكل اللي ممكن يعمل لي اياها الميكانيكال فنتليتر؟ حالات الاسبيريشن، في حال كان في عندي بريشر كثير عالي، او في حال كان في عندي دخول لاي اجسام غريبة الى المجرى التنفسي، بحيث انه ما كان في عندي سكيور بالينج للانتوتريكال تيوب او التريكستومي. بالاضافة لانه في بعض حالات البريشر زي السيباب والبايباب انه بيدخل كميات كبيرة من الهواء على المعدة. فبتأدي الى انه بيعمل لي زي ارجاع للجاستريك كونتنت على المجرى التنفسية، وبصير في عندي اسبيريشن. الحالات الثانية اللي ممكن تصير او الكومبليكيشن الثانية اللي تصير ممكن الباروتروما او الفالوتروما اللي حكينا عنها، النيموثوركس، حالات الفنتليتر اسوشيتد نمونيا، حالات الالتهابات اللي بتصير من خلال وجود المريض على جهاز التنفس الاصطناعي. الحالات اللي بصير في عندي جاستروانتستينال بروبلم، او حالات اللي بصير في عندي ماسلز ويكنس. الآن في حدا من الشباب راح يجاوبنا على هذا السؤال ويربح معنا جائزة. الجائزة هاي طيب، في حدا حابب يجاوبنا على السؤال ولا نختار عشوائي؟ معك يا باشا. مين الباشا؟ السعود. ابو السعود. ابو السعود وين بتشتغل انت؟ داوم بالمستشفى. ايه؟ داوم بمستشفى خاص وين باي مستشفى؟ بالسعودي. بالسعودي. اهلا وسهلا بجماعة الدكتور علي السعودي. وياك. طيب يا احمد ابو السعود، معك.
من حالات الكومبليكيشن اللي بتصير عند المريض اللي مشبوك على ميكانيكال فنتليتر انه بصير في عندي ديكريز للكاردياك اوتبوت. تمام. لماذا؟ هذا السؤال ليس لأحمد، هذا السؤال للجميع، بدنا نفكر فيه كلنا ونرجع له في نهاية البرزنتيشن. بده يجاوبنا عليه ماجد أو فرج أو مساعد أو سلطان. ما في سلطان، هذول الناس اللي ما سمعنا صوتهم من الصبح. أنا شايفهم أكتف على الشات ما شاء الله ممكن عليهم. أجاوب يا باشا ولا استنى ولا كيف؟ استنى يا أحمد خلينا نشوف. مين اللي قال ممكن؟ ممكن جدا، بس ليش؟ انا اللي قلت ممكن. يا عبد الرحمن. ممكن عشان زيادة الأكسجين. زيادة الأكسجين لا. ممكن. عبد المجيد. أكسجين يتهدم بس. عبد المجيد وش هلا رأيك؟ دكتور، هلا. وش رأيك؟ والله لسه دكتور ما هي واضحة لي بشكل كامل. رائد. والله اني احاول يا دكتور استنتج، بس ماني عارف للاسف. دكتور خليني أقدر أجاوب. مين؟ ممكن عشان الزيادة على الصدر يا ساعد دكتور. ساعد لو سمحت. خلينا شباب نحط المايكات سايلنت ونعطي فرصة لمساعد. يلا يا مساعد. هاي مساعد. ممكن اجاوب يا دكتور؟ طبعا تفضل. دكتور ممكن تليف بالهيكلي. دكتور الو. مين اللي بيسولف، أحمد ولا مساعد؟ لا عبد الله. عبد الله. يا عبد الله يقول. اقول ممكن بخلل الكهرباء، يعني اتوقع الجواب لا. مم، مش بالضبط. انخفاض مستوى او خلل في الكهرباء او تلف هيكلي. الجواب يعني. ممكن زيادة الضغط على الصدر يا دكتور. زيادة مين اللي قال دكتور زيادة اجاوب الضغط؟ انا دكتور. رائد مين؟ رائد رائد الجبار، الله يبارك فيك. دقيقة شباب دقيقة. رائد رائد الجباري. الجباري. مم. الرائد اشرح لي النقطة اللي كنت عم تحكي عنها، كيف يعني زيادة الضغط على الصدر بتؤدي إلى إنه بقل عندي الكاردياك أوتبوت؟ أبدعت، أنت دخلت مدخل ممتاز. إيه، لأن أنا أتوقع أن لما يكون الجهاز التنفسي الصناعي خاص، إذا كانت هناك تهوية ذات ضغط عالي، تمام. أيوة رائد، أنت بتقرأ من مكان ما في مشكلة، بس أعطيني أي، أقنعني. لا ما أسمعك يا دكتور، صوتك مو واضح. أقول أنت بلشت بداية ممتازة، أكمل. أقول إذا كانت هناك، إذا كان في ضغط على الصدر يا دكتور، أيوة. يكون في زيادة ضغط على الصدر، فما يكون يعني الهواء زايد عنده. جاوب دكتور بعد إذنك. دكتور خلينا نجاوب، خلينا ناخذ الجائزة بالله عليك ولا شو الشباب؟ يعطيك العافية. إذن على الضغط فهمني الوضع. ممتاز. مين اللي بده الجائزة؟ كلنا يا دكتور. أنا دكتور، أنا من أول مساء قلت بدي أجاوب. يلا يا أحمد أعطينا. بالملخص المفيد، بأنه المريض عم يمكن الفنتليتر. دقيقة يا أحمد، بس دقيقة شباب، الكل يحط المايك سايلنت بحيث إنه نعطي مجال يلا لأحمد يجاوب تمام، بشكل ممتاز. بسيطة. يلا يا أحمد تفضل. بما انه المريض عم يمكن الفنتليتر، فاكيد حيصير عندنا بوزيتيف بريشر فنتليشن، فهو مهم. حيكون المسبب لانه
بصير عندنا ديكريز للكارديك اوتبوت. ما هو هون السؤال كيف؟ ما هو لما المريض يكون على الجهاز بصير جهاز التنفس الصناعي، بصير يعبي الرئتين بضغط إيجابي، بصيروا ينفخوا، فبصير في ضغط على اوكي. القفص الصدري، وبصير بالتالي ضغط على الأوردة الكبيرة في الجسم. وبعدين بصير عندنا فين ريتين، وبعدين بصير ايوه، عندنا جهة بتعبى أكثر من جهة بالقلب، بعدين لغاية بصير ما عندنا وصلت كارديك هنا أوتبوت. الخطوة اللي قبليها أحمد، إنه بزيد عندي البريشر. لما يزيد في عندي البريشر داخل الشيست كافيتي أو البلورال كافيتي، بتأدي إلى إنه بقل عندي إشي بنسميه البريلود، نعم صح. كمية الدم اللي عم ترجع للهارت. بصير عندنا فينس ريتين. وبصير يا سلام عليك، بقل عندي الفينس ريتين وبقل عندي البريلود، فبتقل كمية الكاردياك اوتبوت اللي عم تطلع مع هذا المريض. أبدعت يا أحمد. حياك الله يا باشا. جائزتك دوام يومين زيادة بالاي سي يو. لا والله دكتور، والله مداوم كثير علي، دوام بلاوي، بكفي دوام. إذا بتسمح لي بيومين عطلة زيادة أو موافق. عطل زيادة ما في، بدنا نعطيك مهام زيادة احنا. لا لا، أنا ما جاوبتش السؤال، مش أنا اللي جاوبته. انا قلت هذول مش، هذا مش انت. طيب شباب، بما انه معظم الشعب موجود اليوم معنا، بدنا نحاول نعمل جروب للواتساب، تكونوا موجودين فيه. بدنا حدا يكون هو التيم ليدر. تمام، أنا بسوي دكتور إن شاء الله. مين؟ رائد الله يبارك فيك. رائد العازمي. لا، رائد جبار الله يبارك فيك. رائد جبار. رائد جبار الله يسعدك. الجبار. رائد، بدنا نعمل جروب واتساب ونبعت تمام، اللينك بس للشباب. بسيطة بقى، برسل الرقم على الواتساب على الشهادة دكتور، هم يرسلوا له وأسوي الرابط بإذن الله. بعد إذنك ابذل رقمك الآن على على الشات خلال اليوم، أمم. بحيث انه الشباب يبعثوا لك رسالة على تليفونك، وانت تعمل الجروب بالواتساب وتضيفهم، بسيطة إن شاء الله بإذن الله. وانا دكتور راح معليش، ابعث لك. لو نعم. يرسل بس رابط على الشات افضل من نضيفك كلنا على رقمه، رابط الجروب. خلاص، أنا بسوي جروب وأرسل الرابط بس على عشان الشات كلنا أفضل يا ندخل. دكتور. برضو بصير، برضو بصير، طيب، ابدعته. بسيطة إن شاء الله. بس رائد اكتب لي رقمك عشان انا اتواصل معك. طيب، بسيطة يا دكتور. تمام، ان شاء الله. في ناس انضموا لنا جديد، خلينا نشوف الجروب. الزوم يوزر، خلينا نحاول شباب نحط اسماءنا في المرات القادمة. في بعضنا نواجه المشاكل بالزوم يا دكتور، فيدخلنا على الزوم بدون يوزر نهائيا، فيعطينا يوزر زوم. ادري يعني، حاول انك تحل مشكلة اللي عندك، حيث انك تحط الاسم طيب عشان ابشر. نعرف هذا الصوت الحلو لمين بس يعني. طيب ابشر يا دكتور، الله يحفظك. الله يسلمك يا رب. طيب خلينا نكمل، وبعد نهاية المحاضرة ناخذ الحضور والغياب مرة ثانية. احنا مش ضايل عندنا كثير بالميكانيكال فنتليتر. في عندنا تو تايب اوف الارم بما يخص الميكانيكال فنتليتر، بتشوفوا كثير بالكريتيكال كير يونت، سواء بالاي سي يو او بالسي سي يو او بالطوارئ. وانت مارق هيك هالاجهزه بتزمر، جهاز بزمر من هون، جهاز بزمر من هون، جهاز بيعطيك ضوء من هون. هذه كلها بنسميها احنا الالارم، او التنبيهات اللي بيبعثها الجهاز للهيلث كير بروفايدر، سواء كان الطبيب او الممرض، انه انتبه المريض تبعك في عنده واحد اثنين ثلاث، فدير بالك، روح اعمل كذا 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 الى اخره. التو تايب اوف الارم اللي بيعطيني اياها الفنتليتر بنسميه لو بريشر الارم او الهاي بريشر الارم. اللو بريشر الارم اذا اعطاني اياه، معناته هذا بيعطيني انديكيشن انه في عندي تيوب ديسكونكتد، او في عندي ليكج للاير اللي عم بعطيه لهذا المريض، او في عندي الكف تبع التريكال تيوب او التريكستومي اذا بتتذكروا لي كنا عم نحكي عنه، بده اعمل له ديفليتد يعني بدي اقلل الضغط تبعه. الهاي بريشر الارم انه يكون في عندي البيشنت عم بيحاول يعمل كفي،
بس مش قادر، او في عنده ريزيستنس للبريشر اللي انا عم بعطيه إياه، او في عندي كينج تيوب، بيكون التيوب مطعوج اللي عم بيوصل، اللي هو البابل تيوب بنسميه، اللي بيوصل عفوا السيركت تبع الاندوتريكال تيوب، او السيركت اللي هي الوصله اللي ما بين الميكانيكال فنتليتر والاندوتريكال تيوب. او انه بيكون في عندي انكريز بالسكريشن اللي موجوده داخل الشست. الويننج بروسيس عن الميكانيكال فنتليتر زي ما حكينا هي عباره عن عمليه انسحابيه، او عمليه اني اقلل اعتماد المريض على الجهاز الميكانيكال فنتليتر، وازيد او ابلش ازيد الديبندنس على البيشنت نفسه. ولازم اني الويننج تبعي يتم من خلال آه، من خلال فترة النهار، بحيث اني خلال فترة الليل او شفت الليل اعمل اراحة للريسبيراتوري ماسلز لهذا المريض، واكون مجهز الفريق كامل من حيث طبيب التخدير وفن التنفسية والتمريض والطبيب المختص، بحيث اني لما بدي اعمل ويننج لهذا المريض اذا صار في عندي اي كومبليكيشن خلال مرحلة ما بعد ازالة التيوب مباشرة، اشوف اذا صار في عندي اي كومبليكيشن يكون في عندي تدخل سريع مع هذا المريض. وطبعا لازم أكون عامل قبليها مجهز كل الأدوات اللي بتلزمني، حاطط المريض برايت أبرايت بوزيشن، اللي هي وضعية السيمي سيتنج بوزيشن 45، أو وضعية السيتنج بوزيشن اللي هي زاوية 90. عم بحكي هون عن السرير، وضعية المريض داخل السرير. وبدي أكون وقفت كل أنواع السيديشن اللي ماشي عليها المريض. وطبعا كل أنواع السيديشن لازم تتوقف من خلال الويننج، لازم أقلل الجرعة لغاية ما أوصل للجرعة صفر. وهاي بدي أكون بلشت فيها أنا من الليل، بالإضافة إني أكون عملت كوريكت للأسيد بيس ديستربنس أو اللي هي الحموضة أو قاعدية الدم. آه، إيش الأشياء اللي بتلزمني بحالات الويننج؟ بده يكون في عندي انه يكون في عندي اعتماد المريض على هذا الجهاز. بده يكون عندي الاف اي او 2 اقل من 50 اللي انا عم بعطيه للمريض. بده يكون عندي البيب اقل من 5 ل 8. الهيمودايناميك ستابيليتي بده يكون في عندي ستيبل فيتال ساينز المريض. طبعا ما في عندي اي ميديكيشن عم تعمل لي زي الادرينرجيك او النور ادرينرجيك ميديكيشن اللي عم تعمل لي فاسوبريسر او ترفع لي الضغط او والى اخره. وطبعا انه يكون في عندي قابلية من المريض انه يعمل انيشيشن للسبونتينيوس بريثنج، وفي عنده جود نيوروماسكولار فانكشن. كل هاي الاشياء بتعطيني انديكيشن انه بيشنت تبعك ذاهب باتجاه انه ويلينج ويلينج انه ينعمل له ويننج. ايش الكير المطلوبة مني اني اعملها للمريض وهو على فنتليتر؟ اول اشي بدي اعمل تشيك للبليسمنت تبع التيوب. اول ما ينحط التيوب طبعا اول مرة بينحط فيها التيوب بتم التأكد من انه هذا التيوب موجود في المكان الصحيح او لا، وبيكون مثبت قديش الليب ليفل اللي هو قديش مستوى الاندوتريكال تيوب عند شفة المريض لما يكون محطوط اورال. فانا بشكل ريجولار بدي اشيك على هذا الليب ليفل، بدي اسمع بالسماعة اشوف عندي بايلاترال جود اير انتري ولا لا، هل هو في جهة من جهات الرئة ازود من الجهة الثانية، وبدي احاول احل هاي المشكلة مباشرة. طبعا بدي اعمل سكشننج عشان اعمل امبروفينج، او بدي اعمل ازاله للسكريشن اللي عم تتجمع عندي، سواء كانت بالاورال او بالتريكيا او بالالفيو او باللنج. بالاضافه لاني بدي اعمل اورال كير للمرضى اللي على الاندوتيكال تيوب او على الميكانيكال فنتليتر.
بدي استخدم دائما البلس اوكسيميتر، وبدي استخدم اعمل اي بي جيز بشكل ريجولار، بحيث اني اتابع الاستابيليتي تبعت هذا المريض على السيتنج اللي انا حاططها. وبدي اكون متاكد انه جميع الالارم شغاله، جميع الالارم شغاله، وما بصير اني اعمل سايلنت لاي الارم من اي جهاز قبل ما احل المشكله، اعرف شو هي المشكله واحلها. طبعا بالاضافه اني بدي اعمل ادمنستريتيف للسيديتيف او ريلاكسيشن ميديكيشن، بدي اعمل كفرنج للاي، خصوصا المرضى اللي بيكون على فول سيديشن، وبدي اعمل بروفايد للايموشنال سبورت سواء للمريض او لاهل المريض. لغايه هون بنكون انهينا الميكانيكال فنتليتر. في اي سؤال شباب عليه؟